بداية بدي رحب فيك وبدي أطلب منك تخبرنا شوي عن الحفل أكتوبر festival. يعني أول شيء نحن ما بنرحب فيكم لأنه بيتكم هون. Hôtel de Ville هو ملتقى الفنانين والصحفية وكل العالم معروف عنه. أكتوبر fest هي فكرته اجت من ألمانيا، المهرجان اللي بيصير بأكتوبر، وحبينا هيك شوية بهجة ندخل خلال هاي المرحلة، والحمد لله كانت ناجحة مثل ما انتم شايفين، يعني وانتم كنتوا خير السباقين ل يعني تحفيزنا على هذا الموضوع، واهلا وسهلا فيكم وميرسي كثير. Thank you لك. خبرنا شوي عن كيفية التواصل والحجز للمشاهدين على الشاشة. يعني بخصوص Hôtel de Ville برجع بقول لك انه معروف عن طريق ال social media الحجز، واذا حدا بحب عن طريق الاوتيل هي 01 637 7777. Thank you لك، يعطيكم الف عافية. شرفتونا وميرسي لكم، ويلا بدنا ننبسط كلنا الليلة كمان. يا اهلا. Thank you. Merci.